انا اريد ابيع للمره. رجعوا الفلفل، رجعوا الفلفل، اني ابيع. شلون اعرف هاي شنو؟ هاي الكيلو. اوقفوا مشاهدينا، خلي اتعلم هسه هو. هسه هاي شلون؟ الكيلو ب 1500. ليش دست واني ما دست؟ يلا. ليش دست الدقمه؟ يلا نرجع، شو اسوي؟ ب 1500. الكيلو وين ينكتب؟ واحد؟ إيه. هو يطلع صفر. صفر. لا، هنا. ها، هنا، okay، عيد. إيه. حتعلم والله. واحد. واحد. صفر. هاي مو صفر، هاي فاصلة. فاصلة. صفر، هذا صفر. صفر. خمسة. خمسة. هاي راح يطلع عندك الكيلو ب 1500، انت توهمت، بلا زحمة ايش عليك. قد ماخذه؟ هي تريد كيلو بعد ما هو ايش قد هذا؟ بعد مو؟ لا، بعد ما صار كيلو. ما صار كيلو. باعي، هسه يطلع عندنا هنا السعر 1500، هنا الوزن. وهنا صار ب 1000، هي لازم تكمل هسه على الكيلو. خالة عيني، حطي بعد فلفل، اختاريهن وحده وحده. زين، هذا الفلفل حار لو بارد؟ هذا حار بارد هذا. حار بارد؟ فلفل القائم، فلفل قائم؟ هذا. حلو، يعني مو استيراد.